السلام عليكم البنات، كيف درتوا؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه للعنايه بالشفتين. وهاد البرودوي اللي غادي نوجدو ان شاء الله ما كيطلبش شي مواد كتار. هو كيطلب زوج د المواد اللي هو الفازلين ضروري، وغوجا ليفغ اللي كيكون صافي سالينا منه ما بقيناش كنستعملوه. غادي ناخذوه وغادي نوليو نستعملوه اليوم. غادي ناخذو بواطه فاش غادي نخدموا هاد البرودوي. ناخذو الفازلين غادي ناخذوا الكميه على حسب حنا شحال باغيين نوجدوا، شويه ولا بزاف على حسب. انا غادي ناخذ غير هاد الكميه. وغادي ناخذ هاد غوجاليفغ باش يعطينا اللون، او ميم طو كيكونوا فيه لي برودوي حتى هو اللي كتحافظ على الشفتين. الا بغيتي اللون يجيك غامق بزاف راه كتزيدي غوجاليفغ. ما بغيتيش البرودوي، ما بغيتيش يعني كميه كثيره، راه كتاخدي غير شويه من اللون. صافي وكتبقاي تميكسي هكا مزيان، تخلطي حتى كتحصلي على برودوي اللي هو ملون بهذا الشكل هذا. كل ما حركنا كل ما حصلنا على واحد النتيجه اللي هي مزيانه. صافي كناخذوا هاد برودوي اللي حنا حصلنا عليه وكنديروه في هاد لابواط الصغيره. انا اختاريت بواطه بهذا الحجم باش الوقيته اللي تبغي تهزيها معك كتكون صغيره. كنصايبوها في هاد البواطه الصغيره هكذا بهذه الطريقه، وكنوليو وقت ما احتاجيناها كنستعملوها. وهكا كنكونوا ملأنا هاد العلبه اللي حنايا بغينا نحتفظوا بالبرودوي ديالنا فيها. صافي كنسدوها بهذه الطريقه وكنبقاو وقت ما احتاجيناها راه كنستعملوها. وغادي نوريكم كيفاش كيجي اللون ديالها. كناخذوا كميه هكا صافي كندهنوا كنحصلوا على هذا اللون. وبصحه والراحه كنتمنى ان شاء الله تروقكم هذه الفكره وتجربوها.